السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة جديدة سهلة وبسيطة، وبنستخدم فيها مجموعة من الألوان زي ما احنا شايفين. بنستخدم لونين للوحدة، تقدري تستخدمي أي مجموعة انت حباها من الألوان. بنكون منها مفرش للسفرة، مفرش للسرير، تقدري تكوني منها شال مستطيل أو كارديجان أو بلوزة. وحدة سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا ومميزة في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وإن شاء الله هنشرح طريقة تشبيك الوحدة وإحنا شغالين مع بعض من خلال السطر الأخير. ببتدي أشتغل باللون الأورنج، ده بيكون قلب المربع. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم خيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أي نوع خيط أنت بتحبيه تقدري تستخدميه، مفيش أي مشكلة. في البداية بنسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة الف الخيط واسحب منها طرف الخيط، بشده بقى في عقدة البداية. بنبتدي نكون 6 سلسلة. علشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف خيط واخرج منها كده 1 2 3 4 5 6. بسيب اخر 5 سلاسل واروح لاول سلسلة اشتغلتها اللي هي رقم 6 بالنسبة لي دلوقتي. ادخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. خيط البداية هتيجي في ظهر السلاسل وتبتدي تشتغلي عليه. نبتدي نشتغل داخل الدائرة دي 20 غرزة عمود بلفة. هرتفع سلسلتين 1 2 وهعتبرهم مجرد سنادة بس توصلني لارتفاع مقارب للعمود الاول، وابتدي اشتغل العمود الاول بشكل طبيعي. يعني السلسلتين دول لا شيء معي، مجرد سنادة فقط لا غير، مش بنحسبهم من العدد. طيب يا رندا، لو انا حابه اشتغل العمود الاول مجرد مجموعه سلاسل، زودي سلسله وهيكون 3 سلاسل وهتكون ارتفاع العمود بلفه، وهتعتبريه العمود بلفه وتبتدي تشتغلي بعد منه 19 غرزه عمود. ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده وجايه من اسم العمود عمود بلفه، يعني بنلف الخيط على الابره مره واحده. بالاضافه للحلقه الاساسيه بقوا حلقتين على الابره. بتدخلي فراغك، تسحب الخيط وتخرجي معاكي على الابره 1 2 3. بتخرجي من حلقتين، تسحبي تخرجي من حلقتين، يتبقوا 2، تسحبي وخرجي من حلقتين. وبكرر لغايه ما اوصل ل20 غرزه عمود بلف. كده 2 3، وبكمل لغايه ما اوصل ل20 غرزه. اكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني ونعد مع بعض. دلوقتي معانا كام عمود؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كده معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. بعد ما كملنا 20 عمود بلفة ببتدي اروح لاول عمود اشتغلته، ماليش علاقة بالسلسلتين نهائي. بنزل تحت حرف الفي تحت الضلعين امامي وخلفي، واسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب نبتدي في نفس المكان اللي احنا فيه يا بنات. هرتفع سلسلة واحدة بس وهي ارتفاع غرزة الحشو او الغرزة الساقطة، بنسميها الحشو او الساقطة. بيكون عندك على الابرة حلقة علشان اشتغلها معاكي على الابرة حلقة. بنزل بدون ما الف الخيط على الابرة، ادخل نفس الفراغ هو اللي قفلت فيه، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين. يبقى كده الفراغ الاول غرزة حشو، اللي بعده كمان غرزة حشو، وفي نهاية السطر الغرزة اللي قبليهم بردك هشتغلها غرزة حشو. تمام. انا بعد ما اشتغلت 2 حشو هشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5 سلسلة. هسيب تحتهم ايه 1 2 عمود مش هشتغل فيهم، واروح لرقم 3 اشغل غرزة حشو، و4 حشو، ورقم 5 كمان حشو. يعني اشتغلت 3 غرزة حشو. برجع تاني اكرر 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. نسيب 1 2 ونشتغل 3 حشو على ال3 فراغات اللي جايين. 1 2 3. 1 2 3 4 5. نسيب فراغين ونروح نشتغل 1 2 3 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هسيب 1 2 فراغ، واخر فراغ عندي بشتغل غرزة حشو. بيكون طبعا المكمل عندي للمجموعة اللي احنا اشتغلنا منهم 2 حشو كده، دي التالتة بتاعتهم. فوق الغرزة رقم 2 بقفل بغرزة منزلقة، وهو ده المكان طبعا المفروض هبتدي اشتغل فيه السطر اللي جاي اللي هو رقم 3. طيب ببتدي اشتغل سلسلة في نفس المكان هو واشتغل غرزة حشو على الغرزة اللي في المنتصف زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت على الغرزة في منتصف غرزة حشو هبتدي ارتفع 3 سلسلة. 1 2 3.
داخل بقى الخمس سلاسل بكون 3 غرز كلاستر، ما بين كل غرزة وغرزة في 3 سلاسل مسافة، وكل غرزة فيها 3 عمود بلفة في حلقة واحدة من فوق. ازاي بنشتغل كلاستر او بنشتغل 3 عمود مع بعض في حلقة واحدة من فوق؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى انا كده حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا كده على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ومش هسحب الحلقة الثالثة، هسيب الحلقة الاساسية والحلقة الاخيرة من العمود الاول، والف الخيط تاني وادخل للعمود التاني، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من كام حلقة؟ 1 2 بس، وبخلي الحلقة الثالثة. تالت مرة بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. اصبح معايا 1 2 3 4 الحلقة الاساسية وثلاث حلقات، 3 اعمدة اللي اشتغلتهم لغاية نصهم هسحب الخيط واخرج منهم هما التلاتة. اصبح معايا ان الثلاث اعمدة اشتركوا في حلقة واحدة من فوق. يعني احنا كده بنسميه اختصار، وبنسميها غرزة كلاستر، لاني بشتغلها بنفس الطريقة، وتقليل عدد الغرز زي ما احنا شايفين. بتكون كل الغرز اللي انا حابة ان انا اجمعها مع بعض في حلقة واحدة من فوق. بعد كل غرزة كلاستر 1 2 3 سلسلة. تاني غرزة كلاستر من 3 عمود، 1 2 3 4 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي منهم الأربعة، و3 سلسلة بعدين، 1 2 3. تالت غرزة كلاستر في نفس الفراغ، 1 2 3 4 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي منهم 3 سلاسل، 1 2 3. هنا بقى انا مش هشتغل على السلاسل اللي تحت الخمسة تاني، لا انا بعد بقى دي 3 غرز حشو، 1 2 3. هسيب اول فراغ وهسيب اخر فراغ، وفي المنتصف في سنترهم، في السنتر عندهم هنا فوق الغرزة اللي في النص بشتغل غرزة حشو زيها. تاني برجع اكرر بقى 1 2 3 كلاستر 3 سلاسل، كلاستر 3 سلاسل، كلاستر 3 سلاسل، وهنا غرزة حشو. بكرر دوت لغاية ما اخلص نهاية السطر دوت. واحنا طبعا زي ما احنا شايفين من السطر اللي فات واحنا كونا شكل المربع. بكمل السطر بتاعي وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية زي ما احنا شايفين، خلصت ال3 كلاستر، ما بين كل واحدة وواحدة فيهم 3 سلسلة، وفي النهاية 3 سلسلة، وفوق اول غرزة حشو اشتغلناها بنزل تحت حرف الفي تحت الضلعين، وبقفل بغرزة منزلقة. في الوقت ده دلوقتي خلاص احنا مش محتاجين اللون الاورنج تاني، بسحب الخيط واسيب 10 سنتي، وفي النهاية خالص ببتدي ايه؟ اقص الخيط، وبإبرة التنظيف انضف الخيوط دي كلها. طيب دلوقتي نبتدي بقى نضيف اللون اللي هو الليموني او الاصفر، زي ما انتوا حابين تستخدموا بقى مجموعة الالوان زي ما انتوا عاوزين. كل ما تحس ان في لونين يعني مندمجين مع بعض كده، قريبين من لون المفروشات عندك في البيت، ولا قريبين من اي لون انت بتحبيه، تقدري ايه تشتغلي بيه. هسيب بس مسافة بسيطة من الخيط، والف الخيط حلقة على الهواء، وهبتدي اجي هنا من عند اي مكان. بصوا يا بنات، انا عندي هنا عند كل مجموعة كلاستر بيكون في 3 سلاسل قبلهم، 3 سلاسل، 3 سلاسل ما بينهم، وبعد كده 3 سلاسل بعدهم. انا مش هشتغل في اللي قبلهم ولا هشتغل في اللي بعدهم، في الاتنين اللي في المنتصف هبتدي اشتغل. هدخل هنا من تحت، او يعني بصوا ده اول فراغ فيه سلسلتين او 3 سلاسل عفوا، بسيبه بروح لتاني فراغ. هدخل في الحلقة اللي كونتها واسحب الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بداية. هسحب بقى الحلقة الجديدة من تحت كده بالشكل ده، وارتفع سلسلة. انا كده اضفت اللون الجديد، وفي نفس الوقت ايه ارتفعت سلسلة. في المكان اللي هو فيه ال3 سلاسل هشتغل 2 غرزة حشو، 1 2. خيط البداية معاكي في الخلف اشتغلي عليه. فوق غرزة الكلاستر نفسها اللي هتقابلني اهي اشتغل غرزة حشو واحدة. ال3 سلاسل اللي بعديهم فوقيهم 2 غرزة حشو كده. 1. هاتي الخيط كده، انزلي اسحبي الخيط، ارجعي تاني بالخيط هنا واشغلي غرزة حشو. هاتي الخيط الناحية دي اهو، وابتدي اشتغلي 12 سلسلة عفوا. 1، ورجعي خيطك الناحية دي 2، ورجعيه تاني هنا 3. كده خلاص بنكون ايه خفينا الخيط كله. حابة انك تقصي قصي، حابة بالولاعة تشيطي الجزء ده مفيش اي مشكلة. 3 4 كده، 1 2 3 4 5 عفوا، 6 7 8 9 10 11 12. وهنبتدي نروح فين؟ هسيب بقى، احنا هنا سيبنا الفراغ الاخير من المكان ده اللي هو السلاسل اللي هي الاخيرة. غرزة الحشو بسيبها، السلاسل الاولى هنا من المجموعة اللي بعدها بسيبها، بروح لتاني مجموعة سلاسل واشتغل 2 حشو. 1 2
علشان تكون شغلنا طبعا شكله نظيف زي ما احنا شايفين. وفوق الكلاستر بشتغل غرزة حشو واحدة، فوق الثلاث سلاسل اللي بعديهم 2 حشو، 1 2، بحيث ان انا اكون مجموعة مكونة من 5 غرزة حشو. 2 1 2. ما بين كل مجموعة ومجموعة تانية بروح اشتغل فيها باخد كام سلسلة؟ 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وارجع تاني واكرر، اسيب اول فراغ من المجموعة اللي بعدها، هنا 2 حشو حشو 2 حشو، وبكرر 12 سلسلة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون اتكون عندي مربع باللون اللي هو الليموني او الاخضر ده. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. في اول غرزة حشو اشتغلناها ببتدي اقفل بغرزة منزلقة، ومحتاجة اشتغل في الغرزة في المنتصف، يعني بسيب 2 من على اليمين و2 على اليسار وبشتغل في المنتصف. يعني همشي كمان بمنزلقة رقم 2 وكمان منزلقة لرقم 3، وفي رقم 3 بقى ارتفع سلسلة واشغل غرزة حشو بدون اي ارتفاعات او سلاسل. هلف الخيط على الابرة وهروح على السلاسل ال 12 وابتدي اشتغل عليهم. ايه يا بنات؟ هشتغل عليهم 20 غرزة عمود بلفة. 10 بيكونوا لجهة اليمين و10 بيكونوا لجهة اليسار. في السطر ده هيكونوا مجتمعين كلهم، لكن السطر اللي بعده هنبتدي نقسمهم ونشتغل عليهم. بقى كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. خلصنا ال20 عمود زي ما احنا شايفين. هنروح نلاقي هسيب بقى من الغرز الحشو ال5 دول 1 2، وفي رقم 3 هشغل غرزة حشو. الف الخيط على الابر واروح يشتغلي 20 عمود حشو في المنتصف، 20 عمود حشو في المنتصف، 20 عمود، وارجع لكم تاني نقفل السطر بتاعنا مع بعض. بكمل وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بالشكل ده بعد اخر عمود اشتغلته في المجموعة الاخيرة ببتدي اروح لغرزة الحشو الاولى اللي اشتغلناها ونقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب انا محتاجة ان انا كمان، انا هنا قفلت بمنزلقة، عايزة امشي اسيب العمود ده والعمود ده وابتدي اوصل للعمود ده، ابتدي اشتغل فوقيه غرزة حشو. معنى ان همشي بمنزلقة فوق العمود الاول، منزلقة فوق العمود التاني، هوصل بس بمنزلقة كمان لغاية العمود التالت، بس فوق العمود التالت هبتدي اشتغل. هرتفع سلسلة واشغل غرزة حشو كده 1 2 زي ما احنا شايفين، 3 اشتغلت 3 حشو، هاخد 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6. هسيب تحتهم 1 2 واروح اشتغل 3 غرزة حشو تاني 1 2 3. هبتدي في المنتصف هنا بقى. انا كده اشتغلت على 10 الاولانيين يا بنت، سيبنا منهم 2 واشتغلت 3 يبقى كده 5، سيبنا 2 واشتغلنا 3 يبقى 5 تانيين، يبقى دول ال10 اللي هم على اليمين. في منتصفهم هاخد 10 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 6 كده 7 8 9 10. بعد ال10 طبعا من تحت انا ما بسيبش حاجة دلوقتي في المنتصف، هبتدي اشتغل، هسيب بس ايه زي ما كنت بعمل تحت، هبتدي اشتغل هنا على طول، مش هسيب اي حاجة. 1 2 3 حشو، وهبتدي 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6. هسيب تحتها 2 عمود واشتغل 3 حشو 1 2 3. اخر غرزتين بسيبهم. يعني بصوا يا بنات عملنا ايه، نركز كويس في النقطة دي. مشيت بمنزلقة لغاية العمود رقم 3، اشتغلت من اول 3 حشو 1 2 3، بعد كده خدت 6 سلسلة سبت تحتهم فراغين 3 حشو، بعد كده 10 سلسلة ما سبتش من تحت حاجة تحتهم، رحت اشتغلت مباشرة في الغرزة اللي جاية على طول 3 حشو اهو. في ال3 غرز الجايين سبت من تحت فراغين واشتغلت 6 سلسلة و3 حشو وسبت الفراغين اللي في الاخر.
طيب الجزء اللي هو بقى بيكون عندي هنا في المنتصف عند غرزة الحشو، اللي هو طبعا ما بين الغرزتين اللي سيبناهم في الاخر والحشو والغرزتين اللي سيبهم في المجموعة اللي جاية، باخد فوقيهم 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8. تاني بقى برجع هنا، انا ماليش علاقة بدول كلهم، انا ليا علاقة بال20 عمود، بسيب 1 2 منهم واكون حشو حشو حشو، يعني 3 حشو على 3 غرز الاولى، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. ال6 سلسلة هي اللي بسيب تحتها عمودين يا بنات، واروح لرقم 3 وابتدي اشتغل حشو، واللي بعدها حشو، واللي بعدها حشو. كده خلصنا ال10 الاولانيين. هبتدي اشتغل 10 سلسلة وما بسيبش تحتها ولا فراغ، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما اتفقنا مع بعض مش هسيب ولا فراغ، انا ده اخر فراغ اشتغلته، هروح للي بعده كده، 1 2 في اللي بعدها، 3 في اللي بعدها، 3 حشو، 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. الستة بيكون تحتها فراغين بنسيبهم، ونروح 3 حشو على 3 غرز جايين، 1 2 3. 8 سلسلة في المكان اللي في المنتصف ما بين المجموعة والمجموعة، 1 2 3 4 5 6 7 8. واكرر بقى في بقية الزوايا كلهم زي ما احنا شايفين، بتكون عندي زوايا، دي كده زاوية، دي زاوية، وفي 3 فراغات ما بين الزاوية والزاوية. بكمل بنفس الطريقة حتى نصل الى نهاية السطر، وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. هيكون طبعا السطر الاخير، وهنشوف بنشتغل ازاي، وكمان بنشبك الوحدات مع بعضها ازاي. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر اخر حاجة اشتغلتها كانت 8 سلسلة زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. ابتدي بقى اروح لاول غرزة حشو اشتغلتها، ونقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب محتاجة ان انا ابتدي اشتغل فين؟ بنشتغل فين يا رندا؟ بنشتغل في الغرزة رقم 2 في منتصف الغرز الحشو، في الغرزة اللي في المنتصف. بمشي بمنزلقة لغاية عندها وارتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ غرزة حشو 1 سنجل كروشيه بدون ما ترتفعي اي سلاسل. بتلف الخيط على الابرة مباشرة. يبقى كده هنشتغل غرزة نصف عمود. شرحتهاش معاكم من بداية الوحدة. غرزة النصف عمود بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. هي بتشبه غرزة العمود بلفة في العمل، بس مع اختلاف خطوة هنعرفها دلوقتي. ان غرزة العمود لما بيكون معايا على الابرة بعد ما ادخل والف الخيط واخرج 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف واخرج من حلقتين. اما غرزة النصف عمود كده معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات. مش هسحب بقى من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين، لا هسحب من 3 حلقات مرة واحدة. كده نصف عمود. هنشتغل 4 عمود بلفة. بصوا بقى، احنا هنا لما غرزة العمود معايا 3 حلقات بسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين. عرفنا الفرق؟ مرة بسحب من 3 ومرة بسحب من 2 و2. كده 1 2 3 4. في ال4 دول يا بنات مفروض ان انا باخد سلسلتين، 1 2، وارجع اشتغل كمان 4 عمود وغرزة نصف عمود. تمام. هبتدي اشتغل 1 2 3 4. طيب يا رندا السلسلتين دول لما بنكون بقى بنبتدي نشبك هتعملي فيهم ايه؟ هوريكم دلوقتي. في المكان اللي جاي هو المكان الزاوية عندي، هنبتدي نشبك فيه في الوحدة المقابلة لينا. اخر حاجة غرزة نصف عمود هاف دبل كروشيه، واروح فين بقى؟ عندي 3 غرز حشو، بسيب واحدة واروح في رقم 2 واشتغل فيها حشو، وبسيب الاخيرة كمان بشتغلش فيها. الفراغ اللي جاي هيكون فراغ زاوية، معنى ان انا هبتدي اشبك في الوحدة المقابلة ليه. تشبيك عندي بيكون هنا في الزاوية دي وفي الزاوية دي وفي ال3 فراغات اللي هو في وسطهم، يعني 1 2 3 4 5. ما بين كل وحدة ووحدة بتشبكي في ال5 اماكن دول. تاني برجع اكرر، بس هنا انا اشتغلت ايه؟ في ال3 فراغات اللي في المنتصف، حتى اللي فيهم 8 سلاسل، يعني في ال6 سلاسل وال8 وال6 بشتغل فيهم نصف عمود، 4 عمود بلفة، سلسلتين، 4 عمود بلفة، نصف عمود في الفراغات كلها بنفس الطريقة، مع اختلاف الزوايا ان بيزيد عندي عدد الاعمدة. بشتغل نصف عمود، 7 غرزة عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7.
وباخد سلسلتين وارجع 7 عمود ونصف عمود واحدة وفي المنتصف حشو. طيب الكلام ده لو انا بشتغل اول وحدة بكملها كاملة للنهاية، يعني حتى السلاسل بشتغلها بشكل ايه طبيعي بدون ما ايه افكر في تشبيك ولا حاجة. لما بنيجي نشبك بنعمل ايه؟ هشتغل سلسلة من السلسلتين، هجيب بقى خيطك لفوق اهو زي ما احنا شايفين. الوحدة التانية اللي قصادي برفع الظهر كده من ظهر الوحدة يا بنات، وش الوحدة الناحية التانية انا مش شايفاه، مش بشتغل عليه، واجي عند الزاوية هنا انا اشتغلت 7 عمود واخدت سلسلة، وهنا برضه كان في 7 عمود وفي سلسلتين. هنزل بقى من تحت السلسلتين دول في المنتصف كده، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، معايا الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم كده، بكون عملت غرزة حشو، وارجع ارتفع سلسلة كمان. تمام، يبقى ارتفعت سلسلة، شبكت بغرزة حشو، ارتفعت سلسلة كمان. نرجع لوحدتنا تاني هي و7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7. نصف عمود واحدة، ونروح لغرز الحشو، بسيب اول واحدة واخر واحدة في المنتصف بعمل غرزة حشو. هنا بقى هيقابلني ايه؟ فراغ من الفراغات التلاتة اللي بنقول بنشتغل فيهم اعداد واحدة زي بعض بالظبط. نصف عمود نصف عمود، بعد كده 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. السلسلتين باخد منهم سلسلة واروح للخلف عندي هنا، دي خلاص الزاوية شبكت فيها، بروح لأول فراغ عندي هنا اللي فيه زي بالظبط المكان اللي انا بشتغل فيه، من تحت السلسلتين اسحب الخيط واخرج من تحتهم كده، اتبقى معايا حلقتين. ممكن على فكرة نخليها غرزة منزلقة، يعني بدل ما اخلي الحلقتين واسحب الخيط واخرج منهم، لا اخد الحلقة دي من تحت دي كمان واروح شغل السلسلة بتاعتي، اياهم متفضلين. بس انا بحس دايما ان غرزة الحشو بتديني راحة شوية في الشغل واتساع، يعني ما بحبش ان انا اضايق على روحي. ربنا يوسعها علينا كلنا يا رب. سلسلة، نرجع تاني نكرر زي ما عملت جهة اليمين نكرر جهة اليسار. 4 عمود، 1 2 3 4، 1 هاف دبل كروشيه، واحدة غرزة نصف عمود، حشو في المنتصف كمان 4 حشو نصف عمود هنا قصدي، وبعد كده 4 عمود، 1 2 3 4، سلسلة واحدة، روحي للخلف الفراغ اللي قصادها على طول بنشبك، ادخل اسحب الخيط واخرج اعمل غرزة حشو، سلسلة قبل ما اشتغل، وارجع تاني 4 عمود، 1 2 3 4، نصف عمود، حشو في المنتصف، نصف عمود، 4 عمود، سلسلة، اخر فراغ من التلاتة اللي في المنتصف ما بين الزاوية والزاوية، ندخل نسحب الخيط ونخرج، معاكي حلقتين اسحبي وخرجي بغرزة حشو، سلسلة كمان، 4 عمود، نصف عمود، حشو في المنتصف. دي بقى الزاوية الأخيرة، وبكده بنكون وصلنا لآخر مكان بشبك فيه في الجهة دي. نصف عمود، 7 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7، 7 دبل كروشيه، 1 تشين، سلسلة واحدة، وفي الزاوية من تحت السلسلتين بدخل اسحب الخيط واخرج، معاكي حلقتين اسحبي الخيط واخرجي منهم، وسلسلة كمان، و7 عمود، 7 دبل كروشيه، 1 2 3 4 5 6 7، 1 هاف دبل كروشيه، نصف عمود واحدة، 1 سنجل كروشيه، غرزة حشو. بعد كده بكمل بقى على الاتجاه ده زي بالظبط ما اشتغلت معاكم في المكان اللي احنا ايه اشتغلناه ده مع بعض. بصوا بقى بنبتدي نفرد شغلنا كويس. طبعا طول ما احنا شغالين هتبص تلاقي ان الشغل بتاعك مش مشدود، وبيحتاج طبعا ايه يتظبط بعد كده ويتكوي.
بظبط بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين، وبكمل بقية الوحدة بتاعتي بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها. ان فوق الزوايا بيكون شغل ايه؟ نصف عمود، 7 عمود، 2 سلسلة، 7 عمود، نصف عمود. في الغرزة الحشو التلاتة في المنتصف بعمل غرزة حشو واحدة. في الثلاث فراغات دول بيكون عندي ايه؟ بيكون عندي نصف عمود، 4 عمود بلفة، سلسلتين، 4 عمود بلفة، نصف عمود. ده في التلاتة معممة على التلاتة بالظبط زي بعض. حتى فوق التمن سلاسل صحيح هم اكتر، بس المقصود من ان هم يكونوا اكتر يدوكي براح في المكان ده زي ما انت شايفه. بنكمل بقى وحدتنا مع بعض بنفس الطريقة. لكن انا كده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو النهاردة. شرحنا طريقة عمل الوحدة، وشرحنا كمان ازاي نقدر نشبك الوحدة بتاعتنا او وحداتنا كلها. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم. لما بنيجي يا بنات نشبك الوحدات اللي هي بتكون واحدة هنا وواحدة هنا، لما باجي اشبك في المكان ده بشبك من تحت الزاوية هنا في المربع اللي بيكون خاص بالمكان ده، ومن هنا بشبك من تحت ايه الزاوية هنا بردك زي ما احنا شايفين. يعني بطريقة سهلة وبسيطة ما فيهاش اي تعقيد. فضل ليس امرا. ما تنسوش بقى اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولو في اي استفسارات على اي خطوة انتم مش فاهمينها قولولي واحنا نعيد مع بعض. على راسي من فوق ومن عيني الاتنين. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.